الرحمن الرحيم. عقد الأخ الرئيس عبد الرب منصور هادي رئيس الجمهورية اليوم لقاء موسعا لأعضاء مجلسي النواب والوزراء في القاعة الكبرى بدار الرئاسة، وذلك بحضور رئيس مجلس النواب يحيى علي الراعي ونائبي رئيس المجلس حمير عبد الله الأحمر ومحمد علي الشدادي. وفي مستهل اللقاء رحب الأخ الرئيس بالجميع وتحدث قائلا: أود أن أتحدث إليكم جميعا لأضعكم في صورة الأوضاع الراهنة بكل مستجداتها وعلى مختلف مستوياتها. وأشار الأخ الرئيس إلى أن الجانب السياسي قد تحسن شيئا فشيئا ومن حسن إلى أحسن، ونحن نلج اليوم العام 2013 والذي نتطلع إن شاء الله أن يكون أفضل من العام الذي مضى. وأكد الأخ الرئيس أن العمل فيما يتعلق بالمبادرة الخليجية وآليتها التنفيذية وقراري مجلس الأمن رقم 2014 و2051 يمضي بوتيرة عالية، ذلك لأنه لا يوجد أي مخرج آخر، ونحن نعتبر أن المبادرة الخليجية قد مثلت أفضل مخرج وأشرف مخرج لليمن ولليمنيين، وعلى قاعدة التسوية السياسية لا غالب ولا مغلوب، وذلك من أجل السلام والوئام وخروج اليمن من المحنة الكبرى، ومن أجل أيضا استقراره وأمنه ووحدته. وقال: نحمد الله، نحن في اليمن تجاوزنا المشكلة والمصاعب وتجنبنا الانزلاق في الحرب والتشظي والانقسام. وقد ذكر الأخ الرئيس عبد الرب منصور هادي بالظرف الاقتصادي الصعب والذي وصفه بشبه منهار في منتصف عام 2012 ميلادية، وتحدث حول اتصالاته مع البنك الدولي وزعماء الدول الكبرى من أجل أن يساعد البنك الدولي ويراعي اليمن في ظروفه الصعبة والدقيقة والحساسة. وكذلك الولايات المتحدة الأمريكية مشكورة تعاونت معنا بالتعميم بأن اليمن يمر بظرف صعب واستثنائي جدا. وأشاد الأخ الرئيس في هذا الصدد أيضا بتعاون القطاع الخاص ورؤوس الأموال الوطنية الذين تعاونوا في توفير التموينات والمواد الاستهلاكية والأغذية اللازمة دون المساس بالاحتياط الخاص هنا، وذلك ما عزز من موقف الاحتياط الاستراتيجي. ونوه الأخ الرئيس عبد الرب منصور هادي إلى المشاكل والمصاعب التي تعرضت لها البلاد في ذلك الظرف، أي في ذروة الأزمة، عندما تعرض أنبوب النفط للتفجير والكهرباء للاعتداء والانقطاع ولانعدام كل المشتقات النفطية. وقال إن قطع أنبوب النفط ل60 يوما كان خسارة للاقتصاد اليمني بما يقارب 600 مليون دولار، وهذا بسبب تجارة السلاح، ولا بد من تجاوز هذه الحالات من أجل أن يتعافى الاقتصاد اليمني ونتجاوز مرحلة المصاعب. وشدد الأخ الرئيس على أهمية أن تعي كل القوى السياسية الوطنية بكل اتجاهاتها الحزبية والسياسية والمجتمعية وكل الفعاليات الوطنية وتعيد حساباتها فيما يتعلق بالأداء الإعلامي. وقال: كان يفترض بعد التوقيع على المبادرة الخليجية أن توظف كل القوى برامجها مع برنامج تنفيذ المبادرة الخليجية وآليتها التنفيذية المزمنة وقراري مجلس الأمن من أجل أن تمضي البرامج بصورة تؤدي إلى تنفيذ التسوية السياسية بكل متطلباتها السياسية والاقتصادية والأمنية. وتطرق الأخ الرئيس عبد الرب منصور هادي إلى نتائج مؤتمري الرياض ونيويورك في شهر سبتمبر الماضي، وقال إن حوالي ما يربو عن 8 مليارات دولار ستخدم التنمية في اليمن وترفع من مستوى البنية التحتية والمتمثلة بالمياه والكهرباء والتعليم والصحة والطرقات وكل ما يرتبط بتحسين حياة الإنسان اليمني ورفع مستوى معيشته. وأكد أنه تلقى رسائل من مجلس التعاون الخليجي تؤكد وقوفه إلى جانب اليمن حتى خروجه من محنته تماما. وقال الأخ الرئيس: وفي هذا المنحى لا يمكن أن ننسى وقوف خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز عاهل المملكة العربية السعودية مع اليمن في أشد الظروف، وهذه مكرمة لن ينساها اليمنيون على الإطلاق. وفي اللقاء اعتبر الأخ الرئيس عبد الرب منصور هادي أن اليمن قد تجاوز الكثير من العقبات والصعاب في طريق استكمال المرحلة الانتقالية، وهو اليوم على وشك الولوج إلى المؤتمر الوطني الشامل والذي سيتم الإعلان عن موعد انعقاده قريبا. ونوه الأخ الرئيس إلى أن رئيس مجلس الأمن الدولي وجميع أعضاء المجلس سوف يزورون اليمن ويعقدون جلسة استثنائية، وهي رسالة دولية وأممية كبيرة تؤكد دعم العالم للتسوية السياسية في اليمن. وما علينا نحن هنا إلا أن نغلق صفحة الماضي بكل ما لها وعليها ونفتح صفحة جديدة ناصعة البياض ونكتب عليها مستقبل اليمن الجديد وعدم الانشداد إلى الماضي بكل صوره. وقال الأخ الرئيس عبد الرب منصور هادي: التصالح والتسامح صفة رائعة إنسانية أخلاقية حميدة،
واليمن كله دخل في مشاكل منذ 50 السنة الماضية من صراع إلى صراع، والتصالح والتسامح مطلوب من المهرة وحتى صعدة. وخاطب الأخ رئيس مجلس النواب قائلا على الأخوة في مجلس النواب أن يستشعروا أنهم في مواقعهم تحت ظروف استثنائية، ولا داعي أبدا لأن يكونوا قسمين حاكم ومعارضة، فهم جميعا من أجل مهمة وطنية واحدة، ووجودهم يمثل الوحدة الوطنية ويجسدها بكل معانيها. وتطرق الأخ الرئيس إلى مواضيع الحرب ضد الإرهاب وإعادة هيكلة القوات المسلحة، وقريب جدا إعادة هيكلة وزارة الداخلية، وكل ذلك هو ترجمة للمبادرة الخليجية وآليتها التنفيذية المزمنة. واعتبر الأخ الرئيس عبد الرب منصور هذه تلك الإنجازات أنها تبعث على الفخر والاعتزاز لكل اليمنيين في كل مكان، واختتم قوله: نسحب أي إساءة من نائب إلى نائب أو احتكاك يؤدي إلى الشقاق والخلاف، وعلى الجميع أن يكبروا بحجم هذه الإنجازات وبحجم هذا الوطن الكبير. هذا وكان رئيس مجلس النواب الأخ يحيى علي الراعي قد عبر عن تقديره وشكره للأخ الرئيس عبد الرب منصور هادي لهذه الدعوة، وقال: نحن نستشعر بالمسؤولية الوطنية الكبيرة الملقاة على عاتقنا، قد قمنا بجهود كبيرة على مختلف المستويات في تنفيذ الاتفاقات والقوانين، وقال: كنا وسنظل فريقا واحدا، وأنجزنا على هذا الأساس مهاما كبيرة في جوانب الاتفاقات والقروض وأشياء كثيرة على مختلف المستويات. وأضاف: نحن نحرص على تنفيذ القوانين، ونؤكد لك يا فخامة الأخ الرئيس أننا صفا واحدا، وسنتحمل من أجل اليمن المسؤوليات، لأن اليمن فوق مصلحتنا جميعا، ونؤكد لك أننا سنكون عند حسن الظن، وسوف نساعدك بكل ما هو ممكن. ونادى الجميع بالتحية للأخ الرئيس والتأكيد على الوقوف معه حتى الوصول إلى الانتخابات الرئاسية القادمة مع تنفيذ متطلبات واستحقاقات المرحلة الانتقالية. بعث الأخ الرئيس عبد الرب منصور هادي رئيس الجمهورية برقية عزاء ومواساة إلى جلود محمود